والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سعيد دائما أن أتواجد بهذه الكلية العتيدة، وسعيد كذلك بالرغم من الملاحظة ديال الأستاذ حيدر، سعيد بهذا الحضور يعني الكبير الذي قلما تعرفه كلية أخرى، وهذا يعني لا يمكن أن يفسر إلا بأننا والحمد لله بخير وعلى خير في الجامعة المغربية. إذا مداخلتي ستتركز أو عنوانها أولا هو مستقبل الإدارة الترابية في ظل الحكم الذاتي للأقاليم الصحراوية، وستركز على محورين أساسيين. المحور الأول وهو مرتبط بثوابت تنظيم العلاقة بين الدولة المغربية والأقاليم الصحراوية في ظل الحكم الذاتي، وفي هذا المحور سأتقاطع يعني وسأحاول أن لا أكرر ما سبق ذكره من طرف الأستاذ حيدارة، ولكن في محورها الثاني هذه المداخلة تركز على الآليات العملية، وهي مستوحاة من تجارب أجنبية لإنجاح يعني تنزيل الحكم الذاتي للأقاليم الصحراوية. فالكل يعلم أن هذه القضية هي قضية مفتعلة، وهي من أقدم النزاعات التي تعرفها يعني إفريقيا بصفة عامة. وقد يعني في سنة 2007 تم تقديم مبادرة الحكم الذاتي من طرف المغرب، واللي اعتبرت بأنها يعني مبادرة وجيهة على اعتبار يعني أنها تتماشى مع مبادئ القانون الدولي، وفي نفس الوقت يعني تتوازى أو تكرس المنجزات التي حققها المغرب على مستوى إصلاح نظم الجماعات الترابية في المغرب، وتكرس كذا التي تكرس لجهوية متقدمة في إن شاء الله في المستقبل القريب. إذن قلت بأنه بالنسبة للمحور الأول وهي الثوابت التي ينبغي أن تنظم العلاقة بين الدولة المغربية والأقاليم الصحراوية في الحكم الذاتي، فهي يعني تتمحور حول مجموعة من المرتكزات الأساسية، وأولها هو الإقرار بالسيادة المغربية والوحدة الترابية للمملكة ومركزية المؤسسة الملكية. وهذا المبدأ هو حجر الزاوية لمبادرة الحكم الذاتي في المغرب، على اعتبار يعني أن هذا المبادرة تركز على المؤسسة الملكية، حيث يعتبر جلالة الملك أمير المؤمنين الضامن الأول لاستمرارية الدولة والرمز الأسمى لوحدة الأمة والممثل الأسمى للسيادة. وتتجلى كذلك هذه السيادة الشاملة في الإبقاء على الصلاحية الدستورية والدينية لجلالته، إلى جانب استمرار العمل كما قال الأستاذ حيدارة بالرموز الوطنية الأساسية الموحدة للمملكة، وهي العلم والنشيد الوطني والعملة والجنسية وغير ذلك. ثم المرتكز الثاني هو علاقة الإدارة المركزية بالأقاليم الصحراوية في إطار مبادرة الحكم الذاتي، على اعتبار أنها علاقة تكامل سيادي، حيث يتم الانتقال من مركزية القرار إلى توزيع السلطات. هذا النموذج سيمنح الساكنة المحلية صلاحية واسعة لتدبير شؤونهم المحلية، مع بقاء الدولة المركزية المغربية كضامن للوحدة الوطنية والسيادة الخارجية. ثم في إطار هذه العلاقة ينبغي أن نؤكد على مجموعة من المرتكزات، يعني في علاقة الإدارة المركزية بالأقاليم الصحراوية هناك عديد من المرتكزات، وهي أولا المرتبطة بعلاقة التمكين الإداري للوحدات الإقليمية الصحراوية، ثم علاقة الرقابة الدستورية والتنسيق المؤسساتي، ثم علاقة الارتباط السيادي بالدولة المغربية، وعلاقة التكامل المالي والتضامن الوطني، ثم الهيكل المؤسساتي وتكريس الاستقلالية. وهذا سآمل يعني على تفصيله كما يلي. فبالنسبة لعلاقة التمكين الإداري في إطار لا مركزية سياسية ستعطى يعني هنايا هذه العلاقة تتأسس على تخلي الإدارة المركزية على دورها التنفيذي
المباشر لصالح هيئات جهوية منتخبة. بالتالي العاصمة لن تتدخل في التفاصيل اليومية، بل المؤسسات المحلية، برلمان الجهوي وكذلك الحكومة المحلية ستعمل على تشريع القوانين المحلية وتنفيذ المخططات التنموية. بموجب الحكم الذاتي ستصبح للأقاليم الصحراوية مجموعة من الصلاحيات الموسعة، وهي صلاحيات كذلك حصرية تغطي مختلف القطاعات الحيوية. سبق تكلم الأستاذ هنايا في المجال الاجتماعي، أصبح مشرفة الجهات أو الجهتين ستصبح مشرفتين على قطاعات ديال التعليم، الصحة، الإسكان، التوظيف، فضلا عن توفير يعني برامج الحماية الاجتماعية. هذه اختصاصات كما قال الأستاذ ما غاديش نعاودها، كتهم كذلك البنية التحتية، كتهم المجال الاقتصادي، كتهم كذلك المجال ديال الثقافي، ولكن هذا كله في واحد الإطار ديال واحد العلاقة كما قلت اللي غادي تتحول من التبعية إلى الشراكة، بحيث أن الإدارة المركزية غادي تعنى بتقديم الدعم التقني واللوجستي، بينما تنفرد الإدارة الصحراوية بصناعة القرارات في مجال الثقافة والتعليم والاقتصاد المحلي وتدبير الموارد البشرية الخاصة بالمنطقة. ولكن يعني هذه العلاقة ما يمكنش نقولوا بأن راه كاين واحد الاستقلالية مطلقة عند الجماعة الترابية، لأنه في نفس الوقت هذه العلاقة يحكمها الارتباط السيادي بالدولة المغربية. إذا كنا كنتكلموا في الأول على ديك الصلاحيات الحصرية، حنا كنتكلموا على لا مركزية سياسية، ولكن كنتكلموا على الارتباط السيادي بالدولة المركزية، فحنا كنتكلموا على لا تمركز واسع، ماشي لا تمركز اللي كنتكلموا عليه اليوم، لأنه ضروري أن هذه الأقاليم الصحراوية تبقى مرتبطة عضويا بالمركز، وهذا يعني في كل ما يتعلق بجوهر الدولة الموحدة، بحيث تحتفظ الإدارة المركزية حصريا بملفات السيادة لضمان وحدة الدولة المغربية. وبالتالي فالدولة هنايا أو الحكومة المركزية المغربية غتبقى هي المسؤول الوحيد على الدفاع الوطني، السياسة الخارجية، الأمن الداخلي والنظام النقدي. وهذه العلاقة كما قلت يعني كتجلى كذلك في العالم الوطني، لأن الرموز السيادية تبقى، العملة، جواز السفر غتبقى موحدة. وهذا ما يعني أن الحكم الذاتي هو تدبير ديمقراطي داخلي وليس استقلالا عن الدولة المغربية. إذا هنا الحكومة المغربية تطلع بواحد الدور محوري كذلك، وهو المرتبط بكون الحكومة المركزية هي رقيب قانوني لضمان عدم خروج التشريعات والقرارات المحلية عن نطاق الدستور وثوابت الأمة. كذلك تكون عندنا واحد القنوات، وهنا كنشير للمؤسسة ديال يعني قنوات رسمية ومستمرة اللي كتبرز فيها الدور ديال مندوب الحكومة الذي سيعين ليمثل السلطة التنفيذية المركزية في جهة الحكم الذاتي، ويسهر على احترام القوانين وتنسيق تدخلات القطاعات الحكومية الوطنية مع مؤسسات الجهة. على أي هنا غادي نلقاو بأنه تولي عندنا واحد الهندسة من نوع آخر، الهندسة اللي فيها واحد النوع ما بين التوازن ما بين الاستقلال ديال هذه الأقاليم الصحراوية والجهات الصحراوية، وفي نفس الوقت في تكامل مع وحدة الدولة المغربية. حتى على يعني المستوى المؤسساتي فغادي نلقاو أن هناك سيادة مغربية، والمؤسسة الملكية هي التي تحكم المغرب والأقاليم الصحراوية، وفي نفس الوقت ستكون هناك مؤسسات جهوية مبنية على الحكم الذاتي، بمعنى عندها صلاحيات حصريه، وفي نفس الوقت غادي نلقاو انها مبنيه على مندوب الحكومه اللي الدور ديالو التنسيق والرقابه. اذا هنا نبغي نمشي للمحور الثاني لأن الوقت يذهب. فهناك يعني هذا المحور الثاني مبني على مجموعة من الاقتراحات. هذه الاقتراحات اللي كما قلت هي مستوحاة من تجارب دولية رائدة اللي عرفات تنزيل ديال الحكم الذاتي، وكانت عرفات واحد النجاح في التطبيق ديالها. وهنايا
المقترح الأول يرتبط بالاستقلالية المالية وآلية التضامن المالي، بحيث أنه يقترح إرساء واحد الميثاق مالي جهوي يحدد بدقة الموارد الضريبية والمداخل التي تحتفظ بها الإدارة الجهوية للصحراء لتمويل قطاعاتها الحيوية، مع مؤسسة صندوق تضامن وطني للتدخل في المشاريع الكبرى. هذا المقترح كيستند التجربة الإسبانية المرتبطة بنظام مجتمعات الحكم الذاتي باعتبارها الأقرب جغرافيا للمغرب. إسبانيا نجحت في خلق وكالات ضريبية وخزانات خزينات جهوية تتولى التحصيل المحلي لضمان الصحة والتعليم، مع احتفاظ الدولة المركزية بآليات للتضامن بين الجهات. على مستوى التنسيق التشريعي وآليات فض النزاعات، فلضمان سلاسة العمل الإداري يقترح تأسيس لجنة تنسيق حكومية مشتركة بين الهيئة التنفيذية بجهة الصحراء والحكومة المركزية، مع منح المحكمة الدستورية صلاحية حصرية للبت في أي تنازع للاختصاصات بين القوانين الجهوية والمركزية. وهذا التوجه هذا أو هذا المقترح يعني مستلهم من التجربة البريطانية، خاصة نظام انتقال السلطة في اسكتلندا وويلز، بحيث برهنت التجربة على إمكانية نقل تشريعات وصلاحيات واسعة للبرلمانات الجهوية دون المساس بالسيادة المركزية، سواء تعلقت هذه بالدفاع أو الخارجية أو العملة، وهو ما يتطابق تماما مع هيكلة الاختصاصات في المبادرة المغربية ويمنع أي تصادم مؤسساتي مستقبلي. ثم من حيث الديمقراطية أو اقتراح آخر مرتبط بالديمقراطية التشاركية المباشرة وإدماج البنيات الاجتماعية. كما كنعرفوا أنه الأقاليم الصحراوية مبنية على القبلية وعلى شيوخ وأعيان، وبالتالي فهنا الاقتراح هو مؤسسة آلية الإفتاء المحلي والمجالس التشاركية ليتيح للساكنة والهيئات التقليدية اللي كنقصد بها الشيوخ والأعيان المشاركة المباشرة في التخطيط الترابي وتوزيع الميزانيات. وهنا التجربة السويسرية هي أحسن تجربة يمكن الاستدلال بها، لأنها تعتمد بشكل مباشر على الديمقراطية المباشرة، وإسقاط هذا النموذج على جهات الصحراء عبر أجهزة تمثيلية رسمية وغير رسمية سيضمن التنزيل الديمقراطي الفعلي الذي جاءت به المبادرة، ويجعل الإدارة مرآة حقيقية لآمال وطموحات الساكنة. ثم في إطار الإدارة التعاونية المرنة والمواكبة التقنية المركزية، فيقترح هنا بناء إدارة عمومية تعتمد على الفيدرالية التعاونية، اللي ما كتعنيش الاستقلالية الإدارية القطعية أو أنها تشكل القطيعة مع المركز، بل تقوم الوزارات المركزية بتقديم المواكبة التقنية المتقدمة وتكوين الأطر الإدارية الجهوية تسير المرافق المعقدة. وهذا المقترح هو مستلهم من التجربة الألمانية اللي هي نظام الولايات اللاندر، اللي كتميز بواحد الاستقلال إداري واسع للولايات مع دعم تقني مستمر من الحكومة الفيدرالية. هذا النموذج كذلك أعتبره يعني مهما، خاصة في قطاعات اللي كتتطلب التكنولوجيا وخبرات عالية بحال المنشآت المائية الكبرى والطاقة، وهذا سيضمن نجاح الإدارة الجهوية المدعومة بخبرات الدولة. في إطار الحماية الثقافية كرافعة للتنمية الاقتصادية الترابية، يقترح كذلك إنشاء إحداث مجالس عليا جهوية للتراث والبيئة، وهذا يعني هذا عنده صلاحيات موسعة في إطار يعني الاستثناء الثقافي اللي هو التراث الحساني والبيئي إلى محرك أو تحويله إلى محرك سياحي واقتصادي يدار محليا. وهنا التجربة الإيطالية خير مثال على هذا الشيء، لأن هناك جهات ذات طابع خاص اللي هي مثلا في صقلية سردينيا اللي كتعرف واحد الوضع اداري خاص امكانها من حمايه خصوصيه ديالها الثقافيه واللغويه وتحويلها الى موارد اقتصاديه تخضع للاداره المحليه. اذا هذا التطبيق غادي يجسد لنا البند اللي كاين في المبادره المغربيه الذي يخول ساكن الصحراء اداره شؤونهم الثقافيه بانفسهم، جاعلا يعني من الثقافه جزء لا يتجزا من التنميه. كذلك في اطار الدبلوماسيه الاقتصاديه، وهنا تكلم تحت اشراف الاستاذ المحترم الاستاذ بالعمشي. اذا في اطار الدبلوماسيه الاقتصاديه الموازيه او البارادبلوماسيه، يقترح كذلك منح الاداره التنفيذيه لجهات الصحراء صلاحيه انشاء وكالات، لانه كنتكلموا على كل ما هو خارجي غيكون تحت السياده المغربيه. هذا ما كيمنعش انه تكون مثلا في مجالات اقتصاديه اللي يمكن انها تروج سياحيا او تروج اقتصاديا
من حيث الاستثمار، تروج للاقاليم الصحراويه تحت هنايا تحت اشراف يعني السفارات المغربيه بالخارج. ارى انه يعني لا باس انه يتم الاستثمار كذلك في هذه الدبلوماسيه الاقتصاديه الموازيه. وهنايا التجربه اللي عندنا هنايا رائده وناجحه في هذا الباب هي التجربه البلجيكيه، بحيث ان جهه الفلاندرز والوالون تمتلك وكالات للتجاره الخارجيه. وكذلك كاينه التجربه الكنديه اللي هي ممثليات كيباك في الخارج. وهذا كينسجم مع ما نصت عليه المبادره على مساهمه الجهه في الحياه السياسيه الوطنيه الداخليه والخارجيه. وكاقتراح اخير قبل الفضل يقترح كذلك، لان الاداره المغربيه يعني الاداره الصحراء غتكون محتاجه الموارد اللي قادره على التنزيل ديال المقترح ديال والسياسات التي سيتم تبنيها. فبالتالي الاداره تحتاج الى موارد بشريه كفءه، فيقترح ان تكون هناك مدرسه اداريه تعنى بتكوين الاطر في المجال الاداري، وهي يعني غتكون المدرسه تتعلق بمدرسه وطنيه للاداره الجهويه. وبالتالي هاد النجاح لان النجاح في الاخير ديال مبادره الحكم الذاتي ما يمكنش انها يعني تكون ان يتم تنزيلها بالشكل الصحيح الا تكون تتوفر على واحد الاداره اللي هي قويه واداره قادره على التخطيط الاستراتيجي المستدام. كيبقى لي نشير لواحد المساله اساسيه وهي الاخيره، وهي المرتبطه بالجانب الرقمي. كما كنعرفوا انه الاقاليم الصحراويه تمتد على مساحات شاسعه، وهذا غادي يقدر يجعلنا امام يعني خدمات اللي غادي تكون بعيده نوعا. فالحل الاساسي هو ينبغي انه يتم الاستثمار في المجال الرقمي باعتباره وسيله اساسيه لتقديم خدمات على مستوى من الجوده، خاصه في العصر اليوم ديال الذكاء الاصطناعي الذي لا يعمل فقط على الاستجابه للحاجات المطلوبه، ولكن يستبق هذه الحاجات ويحاول أن يلبيها قبل أن يتم التعبير عنها من المواطنين. فبالتالي ينبغي الأخذ بهذه التكنولوجيا المتقدمة. وأقول هذا وشكرا على حسن إنصاتكم. شكرا جزيلا.